السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها قل يحييها الذي أنشأها الذي جعل لكم من الشجر الأخضر فإذا أنتم منه توقدون. ما شاء الله ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر بارك الله في صوتك. بلى الله ما شاء الله. بسم بارك الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي
شاء الله. وهو بكل خلق عليم. قل يحييها وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر الذي أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر بارك الله في صوتك.
وصل